مثل ما ودعت تلاقي معلم. مماتي، أنت كون حر واحكي قدامي بأي موضوع، بس اوعك تحكي معي بموضوع النسوان، ما بيطلع لك. معلم كون على ثقة، بيجي بكل موضوع وما بيجي بموضوع المرأة. شغل النسوان والبنات بخربنا. انت شفت وش حكمة الجديد؟ ما شفته، شو صار؟ صار مثل الزيز بيخفق وبيطير. حاجتك بقى. طبعا طبعا. وقف يا ميماتي، وقف وقف. خلصوني. اهدي اهدي. معلم لا تقرب، هذا فخ. خلصوني دخيلكم، ما بدي موت. ما رح تموتي. معلم. وانت اهدى ميماتي. شو اسمك انتي؟ فداء. فايدتي. هذا رح ينفجر، دخيلكم خلصوني. فداء، في حدا اجى معك لهون؟ لا ما في حدا. طيب في حدا كان عم بيراقبك برا؟ لا لا ما في حدا. القنبلة يلي معك تحكم عن بعد ولا الصاعق معك؟ معي معي. استني، أنا ما بعرف كيف وقفه. أنا هلا رح شوفه، أنت بس اهدي. بدنا ننزع عنك القنبلة. بتنفجر؟ لا ما بتنفجر، أنت بس خدي نفس عميق واعملي يلي بقول لك عليه. القنبلة تحكمها مو عن بعد. معناتها قيموها. الحزام يلي لبسوك اياه مفخخ، لازم نطلب فريق مختص. لا بيقتلوني. لا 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 تخافي، أنا معك، ما حدا رح يقتلك. ميماتي نزل سلاحك. معلم. ميماتي. اتصل بألبير وقول له يجيب فريق المتفجرات تبعهم، وحاليا بلا ما يخبروا الشرطة وبلا ما يستخدموا نظام اللاسلكي، ولبين ما يجوا الشباب رح نطلع أنا وفداء لبرا ونستنى هنيك. رجلي ما عم يحملوني، رح أوقع. لا امسكي ايدي، رح نطلع سوا. بعد بعد. لازم نروح على محل ما نأذي فيه حدا ولا حدا فيه يأذينا، مو هيك أحسن؟ تنفجر لجهنم، شو نسوي لها يعني؟ شو اللي عم تعمله؟ كان بال كتير بينقص واحد.